السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع إيمان عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد قياس الزاوية الخضراء. معنا هنا في شكل هندسي كما نرى أمامنا، هو شكل يعتبر هنا في شكل رباعي. القاعدة هنا في الأسفل مقسومة إلى جزئين متساويين. عندك هنا وفي ضلع موجود ومتقاطع مع ضلع آخر، ومجموعة من الزوايا في الداخل. في زاوية في الأعلى 50 درجة، وفي زاوية هنا حمراء 70 درجة، وزاوية خضراء المطلوب إيجادها، وهنا زاوية برتقالي هنا باللون البرتقالي 80 درجة، وزاوية هنا باللون بنفسجي أو أزرق غامق 60 درجة. المطلوب إيجاد قياس الزاوية الخضراء. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر طبعا هناخد، احنا عارفين الزاوية بالتقابل بالرأس هنا دي 70، فبالتالي الزاوية المقابلة لها هتكون هي 70 درجة أيضا. طبعا كمان احنا عندنا الزاوية المستقيمة بيكون مجموعها 180 درجة، فبالتالي هنا 70 يعني 180 ناقص 70 يبقى الزاوية اللي هنا هتكون 110 درجة. فنجد هنا الزاوية 110 درجة، وبالتالي ده هنا بالتقابل بالرأس هتكون الزاوية دي برضو مثلها 110 درجة، وهنا دي كانت زاوية مستقيمة، وهنا ولو جيت تشوف برضو دي تعتبر زاوية مستقيمة. هنا بالنسبة للمثلث اللي موجود هنا اللي احنا خدناه على جنب، هنا الزاوية دي طبعا احنا جايبينها ب110 درجة، وهنا 50، ومجموع قياسات زوايا المثلث كاملة 180 درجة. يعني إذا لو جمعتهم الاتنين أقدر أجيب الزاوية اللي هنا هتكون زاوية 20 درجة. ونفس الشيء هنا الزاوية دي 70 طبعا، وهنا 80 يعني 150، يبقى الزاوية اللي موجودة تحت هتكون ب30 درجة. وفي أسفل هنا دي زاوية مستقيمة، إذا الزاوية اللي جنبها هتكون 100 درجة، لأن مجموعهم الزاوية المستقيمة بتكون 180 درجة. طبعا والجزء ده عبارة عن شكل رباعي، لو خدناه هنا هتلاقي إن هو شكل رباعي. ناخده هنا على جنب، موجود هنا 3 زوايا موجودين، الزاوية الرابعة غير متواجدة. وهنا لو رمزنا الزاوية هنا A B C D، انت عندك ان مجموع الاربع زوايا بيكون للشكل الرباعي 360 درجة. يبقى اذا الزاوية الناقصة اللي موجودة هنا هتكون زاوية 90 درجة، زاوية ايه؟ زاوية قائمة. لما تجمعهم الاربع زوايا هتكون معاك 360 درجة، مجموع زوايا الشكل الرباعي. هنا الزاوية أو الشكل المثلث اللي موجود فيه الزاوية الخضراء، هنا الزاوية الخضراء غير معلومة، وهنا زاوية 70، هنا زاوية غير معلومة أيضا هنسميها الزاوية إكس كما نرى أمامنا هنا. طب لو جينا نركز على المثلث اللي هو فيه 90 درجة ده، شايف المثلث ده اللي هو لو أنا جيت حددته ده المثلث ده، وجيت خدته بره كده على جنب هذا المثلث اللي موجود معايا ده، فتجد ان المثلث لو تم رسم دائرة من خلاله في الخارج هيحتوي ثلاث رؤوس زوايا المثلث داخل ايه؟ هتكون داخل دي مراجعة يعني هنا عشان نوضح ان لما يكون معاك في الشكل بالمنظر ده، فبالتالي ان الزاوية دي هتكون ايه؟ زاوية ايه؟ لان هنا في وترين تقاطعوا مع هنا قطر، يبقى الزاوية هتكون زاوية ايه؟ قائمة. ومن خلالها ممكن هنا نفس الشيء، لو الضلع ده كده والضلع هنا يبقى 90 وهكذا. وهنا لو جينا ان احنا نركز على هذا المثلث المتواجد ده، هيكون معايا هنا نركز مع بعض فيه اهو هذا المثلث، فبالتالي هنا ده نصف قطر وهنا نصف قطر، يعني اذا المثلث متساوي ايه؟ الساقين، يبقى زاويتين القاعدة بيكونوا متساويتين، يعني هنا 50 ودول مجموعهم هنا 50 درجة كما ترى امامك، لان طبعا المثلث ده متساوي الساقين فزاويتين القاعدة بيكونوا متساويين. طب نجد ان الشكل الرباعي بتاعنا ده هنا ايضا يعتبر ده هنا موجود معايا، ده شكل رباعي ايه؟ دائري. والشكل الرباعي الدائري بيكون هنا كل زاويتين فيه مجموعهم 180 درجة، يعني الزاوية A هنا B C D A زائد C A زائد C زاويتين متقابلتين اهم، A زائد C اللي الزاويتين دول متقابلين يبقى مجموعهم 180 درجة. ونفس الشيء ال B وال D مجموعهم 180 درجة. لكن هتلاحظ ان الزاويتين اللي هي البي والسي بالنسبة للشكل الرباعي مقسومين الى جزئين، في زاوية منهم هنا 50 وفي زاوية اكس
وفي زاوية هنا المطلوبة الخضراء، وهنا دي 90 درجة. فبالتالي هنتعامل معاها كالتالي. هنكون معادلتين. المعادلة الأولى 50 زائد 90 زائد اللي هي علامة الاستفهام اللي هي الزاوية الخضراء ب180. طب والزاويتين التانيين هنا هيكون معايا ال60 زائد 50 زائد الإكس بتساوي ال180 درجة. فلو خدنا هنا ال140 دي اللي هي مجموع في المعادلة الأولى هنا 50 و90 140 زائد علامة استفهام يساوي 180. لو جينا هنا المعادلة الأولى دي المعادلة اللي بتهمني اللي هي فيها الزاوية المطلوب إيجادها الزاوية الخضراء، هنجمع 50 زائد 90 زائد علامة استفهام بتساوي 180. فبالتالي بنجمع 50 و90 يعني 140. اهي 140 زائد هنا الزاوية الخضراء المطلوب إيجادها بتساوي 180. نطرح 140 من الطرفين هنا دول بالسلامة. يبقى إذا الزاوية المطلوب إيجاد قياسها اللي هي الزاوية الخضراء هتكون زاوية كام قياسها؟ 40 درجة، وهذا هو المطلوب إيجاده. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.